السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. اخوان، السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ طبعا من خلال هذا الفيديو القصير حبيت اوثق هاي الطيرة رمادية تعود لاخي وصديقي سيد وسام مربي الازرق من اهالي الشامية. اخوان، الطيرة عمر ذيلها 38 يوم او اي 38 يوم، فحبيت اوثقها واكون واشكر السيد وسام على هاي الطيور الجميلة. طبعا الطيرة أنا طيرتها الصبح ساعة ب46 دقيقة، طبعا ذيك هي طلعت، وهسه ساعة والله وهسه الساعة ب4:44. طبعا طيرة اليوم فزت، أنا طيرتها الصبح ورحت للدوام، فجيت ساعة ب1:30 صعدت، طبعا من الشارع باوعت ماكو طيرة، توقعتها نازلة، فصليت وتغديت، صعدت فوق شوف الطيرة والله بعدها طايرة. فمن الساعة ب3:10 أنا فوق السطح لحد الآن الطيرة ما اجت على البيت. وطبعا عندي دشر جوا، ولو الدشر مثل ما تلاحظون كله مقصوص، بس الطير اللي يتأثر بالدشر اخوان يبين. فحبيت من هذا الفيديو اوثق هاي الطيرة واشكر السيد وسام واقول له مولاي ربي يحفظك ويبارك بحلالك ويعطيك الصحة والسلامة على صدقك وتعاملك وياي. والطيرة ما اعتقد تنزل اخوان، هاي هسه راح يأذن. طبعا الطيرة كانت نايمة، تعرفون الاجواء كان مطر، 4 ايام الطيرة نايمة، وهاي هسه طلعت الطيرة. اعتقد ما تنزل، يعني 90% ما تنزل، وهاي هسه طلعت، ما اعرف. وما شاء الله عليها الطيرة، لا دقة لا شكفة لا والفت، وطلعاتها حلوة، يعني بال 12.